الحمد لله خالق الأرض والسماوات الذي يبتدئ بالنعم والخيرات والذي يصرف الشرور والمكروهات. أحمد ربي وأشكره الذي تفضل على الخلق بالنعم التي لا تحصى ورحم العباد بصفاته العلى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يقبل الحسنات ويعفو عن السيئات. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدًا عبده ورسوله المؤيد بالمعجزات. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه السابقين إلى الخيرات. أما بعد، فاتقوا الله اتقوا الله بالدوام على طاعته والبعد عن معصيته، فالحلال بين والحرام بين. فقد بين الله للعباد بكتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم أعظم بيان من حجته. قال الله تعالى: رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. وقال تعالى: ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. وعبادة الشيطان هي طاعته بمعصية الله. عن وابصة بن معبد الأسدي رضي الله